بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم راح نحضر مثل ما طلبوا من عندي علاج القحة بكل أنواعها، الجافة والرطبة والتحسس، لكل الأعمار للكبار والصغار. راح نبدي نحضر المواد، ححضرها قدامكم. أول ما ناخذ الحبة السوداء مطحونة، ناخذ من عندها ملعقة أكل. الحبة السوداء المطحونة نخلطهم طبعا. الزنجبيل ناخذ من عنده ملعقة صغيرة براس الملعقة الصغيرة، هالقد بس هالقد، راح نخلطه وياه. وعندنا خروب مطحون، هذا الخروب هذا شكله مثل ما علمتكم. انا هنا داقته مطلعه الحب مالته وطاحنته. ايش قد راح ناخذ من عده؟ ناخذ من عده ملعقه كبيره. ايضا راح نخلطها ويا المواد بهالشكل هذا، راح نخلطها. هسه بعد عندنا ثلاث انواع من الزيوت. عندنا زيت الزيتون الاصلي، ناخذ، شوفوا لازم نوعيه زينه، هذا يسموه فيرجن او عضوي، ناخذ ملعقه اكل راح نضيفها. وناخذ ملعقه زيت سمسم، أيضا ملعقة كبيرة نمزجها. وناخذ راشة أو طحينية، أيضا ناخذ من عدة ملعقة أكل. هذول راح نخلطهم كلهم، صارت عندنا الخلطة جاهزة. بقى عندنا طريقة الاستخدام حسب العمر طبعا، والجرعة راح تكون للكبار تختلف طبعا عن الصغار. الصغار راح ياخذون نص الجرعة، نص الكمية. نخلطها تمام، صارت عندنا الوصفة جاهزة. شلون نستعملها؟ ناخذ ملعقة صغيرة من هذه مالت الشاي الصغيرة، ناخذ من عندها على الريق، وناخذ قبل النوم وراها قلاص مي دافي. اللي حالته شديدة راح ياخذها 3 مرات، وعندكم ألف عافية.